كسرة المجرة بين رئيس نادي باريس سان جيرمان ناصر الخليفي ونجمه الفرنسي كيليان امبابي بعد المراوغات يلي عم بقوم فيها الأخير من حيث انتقاله لريال مدريد أو تجديده لعقده مع نادي باريس سان جيرمان. الطفل المدلل يلي أغدقه الخليفي بالأموال بالميركاتو السابق وأعطاه كثير امتيازات وصلاحيات داخل النادي حتى ما ينتقل على نادي ريال مدريد، اليوم عم يسقيله الخليفي من الكاس يلي سقاله بيريز بالماضي. الخليفي حس انه اذا صارت الامور زي ما بده كيليان امبابي رح يخسر النادي الباريسي مئات ملايين الدولارات، ولهيك قرر الخليفي منحه مدة اسبوعين اما يقرر تجديد عقده او المغادرة والباب مفتوح للجميع. وقال كمان انه الفريق مش متوقف على اي لاعب ولا حتى عليه هو كرئيس نادي. اذا مفكر حالك صرت كبير بالحارة فنحن اللي كبرناك، اوعك تفكر حالك رح تضل كبير، نحن اللي طلعناك ونحن مننزلك. وقال انه شعر بصدمة كبيرة وخيبة امل من تصرفات النجم الفرنسي، واذا اراد اي شخص التصرف بطريقة اخرى احنا كمان رح نتصرف بعدة طرق اخرى بالتلميح انه ممكن يلجأ للقضاء كرمال يعاقب امبابي. شو قوية أول مرة بسمعها بحياتي، عفرم عليك. وهالمرة كانت نبرة الخليفي حادة غير كل مرة. بالقبل كانوا عم يجرشوا معه على الناعم ويلبوا له كل طلباته كرمال هن كانوا متمسكين فيه وعلى امل البقاء مع الفريق. ومش بس الخليفي، كمان رئيس فرنسا ماكرون وامير قطر الشيخ تميم. وبعد ما توترت العلاقة لهالدرجة بين الطرفين هون بيجي دور بيريز وكيف ممكن انه يستغل هالموقف ويرد الصعصعين للخليفي ولكل اللي وقفوا معه بالموسم الماضي. انت بتتكلم جد؟ وهل ممكن انه يدفع بيريز اموال كثيره، وخاصه انه وكيله اعمال اللاعب ووالدته فايزة العماري عم تطلب مبالغ خرافيه وخياليه من اجل الانضمام للنادي الملكي؟ هل الريال رح يلبي مطالب فايزة العماري وابنها بالوقت يلي هو قادر بهيك مبالغ يشتري عده لاعبين؟ شاركوني رايكم بالتعليقات وما تنسوا تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا بالقناه وتفعلوا زر الجرس وتروحوا على حساباتنا على مواقع التواصل الاجتماعي وتتابعونا هناك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.